الوقفة هنا على ساحل بيروت هي للتضامن مع أبناء ساحل البحر المتوسط في قطاع غزة الذين يتعرضون لحرب إبادة منذ 17 شهرا بالتمام والكمال دون أن يحرك أحد في هذا الكون لنجدة هذا الشعب وإيقاف هذه الإبادة. هذه الإبادة هي خرق لكل المواثيق والقوانين الدولية والأعراف ولكل القتل النساء والأطفال وتدمير المستشفيات والجامعات والمدارس. هو اعتداء على الإنسانية جماعة. لا شك العالم اليوم كله يشهد بفظاعة هذه الإبادة الإنسانية بحق الإنسانية بحق البشرية. إبادة أمام مرأى العالم، نرى إبادة حقيقية ما في أحد ينكرها اليوم. واليوم الحمد لله رب العالمين العالم كله يرى جرم هؤلاء الصهاينة المحتلين لأرضنا الذين إن شاء الله تعالى سيخرجون على أرض فلسطين ولو بعد حين.